يقول لك وكل وطبع، bébé ياكل ويرقد ويحطوه، alors que راهي فترات مهمة من تطور ديالو اللي راهي تروح هكذاك بلا فايده. mais il faut jamais dire باللي صغير وما يعرفش. نهار نهار عنده حقه، كي يزيد في عمره يوم، هذاك اليوم عنده حقه. كي يكون هذاك النهار اللي يزيد فيه ويجوا العائلة ويفرحوا ويكون bien entouré، او يسمع في الاصوات او يسمع في الضياف او يسمع في الام. ويحس. ويحس، voilà، يحس بالفرحه، يحس. يحس بديك الطاقة الايجابيه. voilà، صح، بطاقة الفرح وطاقه، يعني هذيك اللي يجوا، احنا كيما نقولوا يجوا يهني، هذيك الطاقة تاعو، يجوا يهنوا له، فرحوا به، فرحوا كي جا. هذيك il faut que l'enfant يكون، le bébé يكون présent في كاع هاد الامور. من نهار اني نهضر لكم، نقول لكم من نهار، يعني رحت من le petit détail، كي يكون نهار لازم يكون حاضر. alors là نروحوا لهذاك le moment du biberon و le moment تاع la toilette. هذاك le moment يا ام استغليه بكل فرح، بكل سرور، بكل امتنان. كاين اللي يديروا هكذايا. دك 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 ويتسنى فيا، يا حليل، je sais ولا غير je sais، je comprends. كلش يستنى في الام هذيك مسكينه، طياب يستناها، دراري خاوتو يستنى، القراية تستنى، شغل تاع الدار يستنى، c'est vrai. mais بصح هذاك يستنى يتراترابا، بصح هذاك le moment تاع le bébé اللي راهو en plein développement ماهوش راح يتراترابا. alors استغليه، وكيما نقولوا عيشي هذيك اللحظة تاع تعطي له le biberon تاعو، تاع توكليه le premier jour تاع الماكله، كي تبدا تذوقو، تبدا توكلو، اعطي له حقه. لازم يكون تواصل. صح الطفل هذا، c'est vrai، je suis d'accord que ماهوش يهضر معانا، mais ديروا في بالكم باللي راهو يتواصل معنا جسديا، بصريا، فكريا، سمعيا. il est là، il est présent. ما يهضرش برك. لا يهضرش، mais راهو يستقبل، راهو يستقبل. يستقبل، انه على بالك هو في طور النمو وراهو يسجل، عنده الذاكرة ديالو، ف automatiquement كاع واش يصرى راهو يترسخ له في مخه. exactement، راهو يستقبل، راهو يسجل، راهو يرسخ. حنا باش يكون عندنا طفل سوي في 12 mois، 18 mois، 20 mois، كي يبدا الكلام، كي يبدا التعبير، كي يبدا يجي لعندك ويبدا يعنقك، اعرفي باللي هاد الامور هادو استقبلهم هو من قبل. نقولوا احنا فاقد الشيء لا يعطيه. صح. الا فقد مسكين هاد les étapes هادوما، كيفاش هو رايح ينمو بطريقة سويه وراه رايح يعطينا كما يقولوا des réflexes ولا يعطينا شغل هكا شغل اشارات، يعني تفرح. باش تحبي يفرحك فرحيه في الوقت اللي كان لازم.